Salam شباب غنشوفوا واحد ليكزامبل ديال واحد لا فونكسيون كي ني با ديفيرونسيابل. هنايا قال لك اسكو اف اي ديفيرونسيابل. ديما باش نبين بان اف ديفيرونسيابل خاصنا نفيريفي لا كونتينيتي بعدا، لان عندنا اف ديفيرونسيابل implique que f est continu. Donc si f n'est pas continu, راها ماشي ديفيرونسيابل. هنايا نشوفوا لا كونتينيتي ديال هاد لا فونكسيون. هنايا في R2 إلا ابروشيت هاد لا فونكسيون هادو بلي ديريكسيون y égale lambda x avec lambda positif. المهم ناخد كاع هاد لي ديريكسيون هادو نابروشيو الزيرو هنايا. عندي اف ديال اكس لامدا اكس هي اكس موان لامدا او كاري اكس كاري 2 sur x carré plus lambda carré lambda 4 sur x 4. واخا نخرج واحد x كاري، نخرج x من هنا غادي نسامبليفي ب x كاري. باردون هنايا عندي x كاري ونشوفو دابا لا ليميت لوrsque x tend vers 0 ديال هاد لا فونكسيون هادي f x lambda x égale à 1. هنايا suivant les directions lambda x لقيت لا ليميت égale à 1. دونك هنايا عندنا واحد الكونديدا سي لا ليميت اكزيست، الا كانت فعلا هاد لا ليميت هادي راه خصها تساوي واحد. سي لا ليميت existe, il vaut 1. Une limite, il vaut 1. واخا ولكن كتلاحظ معايا هنايا راه نقدروا نلقاو الزيرو الا عوضنا اكس بايكغيك كاري سويفون هاد لا ديريكسيون هادي. انا نحيدها بعد هاد لا ديريكسيون هادي باش مندوخوش. الا جينا خدينا واحد لا ديريكسيون واحده اخرى وهادو لي ديريكسيون لامدا اكس سويفون هاد لا ديريكسيون هادي اكس ايكال ايكغيك كاري غادي نلقى زيرو. عندي اف ديال ايكغيك كاري ايكغيك ايكال ا زيرو. وهنايا لقيت دو ليميت ديفيرونت، لقيت 1 و 0 دونك لا ليميت نيكزيست با. Donc la fonction n'admet pas de limite en 0, 0. La fonction et par conséquent la fonction n'est pas continue ou راها ما تكونش différentiable. وهنايا واحد الملاحظة الدراري، إلا جينا نشوفو مثلا كون بغينا نبينو لا ديفيرونسيابيليتي، اول حاجه كنشوفو لي ديريفي بارسيال في داك لو بوين 0 0. باغ اكزومبل الا مشيت نشوف لا ديريفي بارسيال ديال بارابور اكس بوين 0 0 هي ليميت لوrsque x tend vers 0 ديال f de x 0 moins f de 0 0. غادي نلقاها ما كايناش، هي ليميت لوrsque x tend vers 0 f ديال x 0 شحال تجيني هي 1 moins 0 على x 1 sur x. 1 sur x lorsque x tend vers 0 هي l'infini. donc la limite ما كايناش. pardon, la dérivée partielle n'existe pas.
وهادي راه باينه عندنا اف ديفرونسيابل امبلي كو اف اي كونتينيو دونك من ما كتكونش اف ني با كونتينيو بحال هاد الحاله هادي دونك اف ني با ديفرونسيابل وهادي عقلوا عليها الا كانت اف د كلاس سي 1 راه امبلي كو اف اي ديفرونسيابل امبلي كو اف اي كونتينيو. غنشوفوا هاد ليكزامبل الثاني f de x y différent la fonction f de x y différent par x je m'excuse. La fonction f dépend de x y est définie par x y sur x carré plus y carré إلا كان x y différent 0 0 و l'image ديال 0 0 égale à 0. قال لك هنايا est-ce que f est différenciable. اول حاجه لاحظ معايا بان هنا الدوغري ديال النيميراتور هو 2 وهنايا الدينوميناتور الدوغري ديالو هو 2 دونك الا عوضت بلي كوردوني بولار غادي تسامبليفي هذيك ار وغتبقى عندي واحد ليكسبرسيون كي ديبون دو تيتا دونك لا ليميت راه ما كايناش الكونتينيتي دونك راه لا ديفيرونسيابيليتي بلا ما نفكر فيها. وديما عقلوا هاد الدراري هادي راه مهمه الا كانت اف د كلاس سي 1 امبلي كو اف اي ديفيرونسيابل امبلي كو اف اي كونتينيو دونك الا كانت الفونكسيون اف ني با كونتينيو راها ماشي ديفيرونسيابل. si f n'est pas continu alors f n'est pas différenciable. مي هنايا انا غادي نشوف هنايا في ار 2 غادي نشوف نستعمل لي ديريكسيون عندي اكس ايكغيك البوان 0 0 هو هذا. الا لاحظتوا معايا الدراري si on approche le point 0 0 suivant la direction ديال les axes des abscisses هنايا عندي l'équation y égale à 0 suivant la direction y égale à 0 غادي نلقى بان f de x0 égale à 0 وهي égale à f de 0 0 ou si j'approche le point 0 0 suivant la direction de OY suivant l'axe d'équation de l'équation de x égale à 0 suivant la direction x égale à 0 غادي نلقى 0 اللي هي f 0 0 انا ابروشيت هنايا سويفون هاد لاكس هذا وهنايا سويفون هاد لاكس هذا ولكن هادشي راه ما كافيش الدراري باش نقول بان اف اي كونتينيو ماشي كنعطي دو زيكزامبل خاص لا ليميت تكون كتساوي 0 كيلكو سوا هاد لي بات هادو كيلكو سوا هاد لي ديريكسيون هادو اللي كنستعمل سوا هاد لي لامدا اكس ولا y انتما ولا y ايكال x égale y carré suivant عاوتاني y égale x كتلاحظوا عاوتاني الا خديت انا هاد الديريكسيون هادي y égale x الديريكسيون الثالثه غادي نلقى بان f ديال x égale x carré sur 2x carré égale à 1 demi. Donc limite lorsque x tend vers 0 ديال f de x égale à 1 demi différent l'image ديال 0 0. Donc la limite n'existe pas. انا لقيت واحد direction telle que la limite est différente ديال 0 0 لقيتها égale à 1 demi. Donc la fonction n'est pas continue. راه ماشي ناخذوا غير جوج ديريكسيون ونلقاو الزيرو ونقولوا راه كونتينيو خاصنا نشوفوا هاد لي ديريكسيون كاملين y égale à x y égale à 2x حتى هي المهم y égale à lambda x وناخذوا عاوتاني سويفون هاد لاكس ناخذوا كاع لي ديريكسيون بزاف ناخذوا عاوتاني سويفون واحد التخربيقه حتى هي وهادشي راه ماشي براتيك داكشي علاش ملي كنبغيو نبينوا لا كونتينيتي كنستعملوا سوا لي كوردوني بولار ولا دي تكنيك دو ماجوراسيون ولا شي لعيبه. المهم نتمنى بان الميساج يكون وصل. هاد لا فونكسيون هادي واخا سويفون لاكس اكس
او اكس و سويفون لاكس او يغريك كنلقى ليماج زيرو، ولكن من كنستعمل هاد لا ديريكسيون هادي كنلقى واحد لا ليميت ايكال ان دومي ديفيرون زيرو. دونك لا فونكسيون ني با كونتينيو en 0, 0. N'est pas continue en 0, 0. Et par conséquent, la fonction n'est pas différentiable. نشوفوا هذا l'exemple الثالث. L'image, la fonction f de x, y définie par x plus y, la somme هنايا à la racine ديال x carré plus y carré, x, y différent من 0, والimage ديال 0, 0 هي 0. Est-ce que f est contenu en 0? D'abord, nous allons dire les coordonnées polaires. En coordonnées polaires. On dit f de x, y, il y a f de r cosinus θ, r sinus θ. غادي نعوض تجيني r cosinus θ plus sinus θ sur r. غادي نسامبليفي غادي نلقى cosinus θ plus sinus θ. هنايا لي coordonnées polaires x égale y égale r sinus θ quel que soit θ appartient à r. لقيت هاد الليميت هادي quel que soit θ appartient à r. Donc la limite dépend de θ. هنايا لا ليميت نيكزيست با، علاش؟ لانها ديبون دو تيتا. وهنايا باش نبينها بان لا ليميت نيكزيست با يكفي ناخذ دو فالور ديال تيتا ونلقى دو ليميت ديفيرون، لان على حساب كونت لا ليميت اكزيست راه خصها تكون هي اونيك، ولكن هنايا نلقى دو ليميت ديفيرون. بور تيتا ايكال 0 غادي نلقى لا ليميت فو 1. Et pour θ égale à pi sur 4, la limite vaut racine de 2 sur 2, c'est-à-dire le racine de 2. Donc, il y a pour deux valeurs de θ, deux limites différentes et par conséquent, la limite n'existe pas et la fonction n'est pas contenue en 0, 0. وهنايا عاوتاني نقدر نبينها نيشان الا جينا نشوفو لا ميثود ديال لي ديريكسيون. هنايا في ار 2 الا جيت نابروشي البوان 0 0 سويفون هاد لاكس هذا y ايكال x، غادي نلقى 2x هنا 2x carré. Oui, 2x, et là, racine de 2. Et la racine de 2, elle est x. Alors, la valeur absolue de x. Nous choisissons la limite lorsque x tend vers 0. 0 plus. لأن أنا عندي la valeur absolue باش نحيدها. نلقى racine de 2. Au racine de 2, la différence 0, il y a f0, 0. Donc la fonction n'est pas continue, le point 0, 0. هنا استعملنا لا ميثود ديال لي كوردوني بولار، عوضت اكس ار كوس تيتا و ار سينوس تيتا ولقيت الليميت ديبون بالتيتا، لقيتها هي كوس تيتا بلس سينوس تيتا. باش نبين بان لا ليميت ما كايناش خديت دو فالور ديال تيتا تلك باش نلقى دو ليميت ديفيرونت. هنايا لا ميثود الثانيه هي لا ميثود ديال لي ديريكسيون. هنايا ابروشيت سويفون هاد لاكس هذا y ايكال x ولقيت واحد ليميت ديفيرون ديال 0 ديفيرون ديال ليماج ديال 0 0 et par conséquent la fonction n'est pas continue في البوان 0 0
et la fonction n'est pas différenciable. هنايا واحد القضية لا فونكسيون ني با كونتيني في البوان 00 ولكن واقيلا تقدر تكون لا ديريفي بارسيال في البوان 00 اكزيست ليميت لوغسك اكس طون فير 0 ديال اف دو اكس 0 موان اف 00 على اكس اف ديال اكس 0 موان 0 بلس نو صافي المهم ساهلين مش مشكل